انا هلا صار فيي اقول انه فتت على المطبخ الكويتي الاصلي ودقته. جايين اليوم نتغدى اكل كويتي الاصيل، طبخ على اصوله، طبق زبادي ومع ربيان صغير، يعني منغرشيننا. تاخذ من الصدر دايما من الكرابيج، صوص طعولة اسمه صبار. الزبيدية، الرز على اصوله. بنفوت بالسيباس، هيدي العظمة. قالنا صاحب المحل اذا بتاكل مرة بتعلق، بلشنا نعلق. اول مرة بتكون الخلطة خشنة، في تتبيلة خطيرة، في سر مهني بالموضوع. بنتناول شو صينية المقناص، هيدي رز نوعين، بيجي مع حمام ومع فرة. للصراحة هيدي أول مرة أنا باكل حمام. حطوا هون معلمة صوص. طعمة الحمام كتير جبارة، مطبوخة بطريقة كتير طيبة. اللي بيطبخ هون كويتي، يعني تصور النفس الكويتي موجود بكل صحن. عم.